هل يمكن الربح من تطبيق لايكي؟ وكيف بدنا نربح من هذا التطبيق؟ تابع معنا المقطع للأخير، ادعمنا ب like واشترك بالقناة إذا كنت جديد، ويلا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد. بفيديو اليوم راح نحكي عن طرق الربح من تطبيق لايكي. إذا بعدك ما عملت like اعمل like. طبعا الطريقة الشائعة بهذا التطبيق هي طريقة ال live، انك تعمل live، من خلال هذا ال live فيك تحقق ارباح. هلا في ناس راح تحكي لي بالتعليقات انا ما بدي اطلع live او ما بدي شخصيتي تكون بهذا ال live. فيك تفتح الكاميرا على اي شيء، مثلا حيط ابيض او اي شيء، او بتحط مثلا مزهرية او شيء شغلة، وبتضل انت ورا الشاشة، وهيك فيك تحكي مع الناس وال live شغال انه بس في الك صوت، او فيك تشغل موسيقى وما فيك تحكي. من خلال هذا ال live او البث المباشر اللي عملته راح تاخذ هدايا وحبات فاصوليا. طبعا حبات الفاصوليا والهدايا بس يتجمعوا راح يتحولوا لارباح، وفيك تسحبهم اي وقت بدك اياه. طبعا تطبيق لايكي مشابه لتطبيق بيجو لايف، مشابه لتطبيق يوتيوب. طبعا اذا حدا حكى لي شو بتنصحني، انا بالنسبة لي وعن تجربه شخصية تطبيق تيك توك هو التطبيق الافضل. ولهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. اذا كنت جديد اشترك بالقناة، واذا بعدك ما عملت like اعمل like، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.